وفي هذا الفيديو كيبان لنا واحد الشخص غريب اللي هو دابا غيدخل لواحد الدار، واول حاجة باغي يديرها باغي يحيد الكاميرا. وهذا الشيء في القانون عندهم كيعتبر باللي غادي دار جريمة اللي هي كبيرة. وفي هاد الدار هادي كانت كتسكن واحد المرأة اللي هي كبيرة في العمر، وكان كيسكن معاها ولدها الوحيد. وواحد شوية وهما يسمعوا الغوات ديال الجيران هو اللي فيقهم. ملي خرجوا كيلقاو طوموبيله شاعله فيها العافية، والجيران اللي طفاو العافية كاملة. ملي رجعت الكاميرا تعرفات على الزوج ديالها السابق اللي هو الطليق ديالها اللي دار ليه هادشي كامل، بحيث انه كان باغي يقتلهم بلا ما يخلي حتى شي دليل وراهم، وهي اتهمته بتهم محاولة القتل وشي حوايج اخرى.